السلام عليكم. اليوم جيتكم بنوع فيديو راح نوريكم فيها كيفاش خدمت هاد لو مبل هدايا. هو كان قديم ودرت له تدوير، عاود خدمته كيما راه هكذا كيما راكم تشوفوا. جا بزاف شباب وتخو كلاس بحاجات سهله وما يستقاملكمش كاع غالي، يستقامني يا ربي 300 الف. والمبل هذا كان عندنا في الدار. وهاد لا ماشين تاني راني خدمتها من بعد نخلي لكم لا فيديو تاعها في لا بار دانفورماسيون، روحوا شوفوها. وهاوليك هذا المبل كيفاش جا بزاف هايل و سامبلي بو. ديروه في شامبرتكم. دوكا انا عطيت لكم ليدي تقدروا منها تخرجوا بزاف لي زيدي زعما كومون انسبيراسيون هكذايا، تقدروا تخدموا لي مبل القدم تاعكم ترجعوهم جدد بلا ما ترموهم بلا ما والو، وما راح تخسروا عليهم دراهم بزاف وترجعوهم توب وترجعوا لا شامبر تاعكم ميرفييز. فوالا البنات هاوليك كيما كتشوفوا المبل تاعنا كيفاش كان في حاله هديه من لا شامبر تاع ماما، عندها اكثر من وقيله 20 سنه هكذاك. هذا المبل كان في الكراج، قلت لها ماما علاش لا ما ندوروش، قالت لي وي خدمي به واش حبيتي. ايوا هاوليك جبناه. نبداو اول حاجه نحولوا هذوك لي بواني تاعو، نحولوا القجور، نبداو نقو فيه بيان كوم يلفو، نقوه كامل كيما راكم تشوفوا. اللي جديده معنا في لاشين ولا جديد نتمنى تدعموني بابوني، راني دايره بزاف دي فيديو شابين راحوا شوفوهم واستناو تاني راح نزيد ندير لكم تدوير بزاف على لي مابل القدم. ابونيو في لاشين باش تشوفوا كل جديد ويوصلكم كل جديد. اكتيفيو لا كلوش اذا حبيتوا. اي فوالا هنايا نحكموا بابي فيغ تاعنا، راح نواسيها كاع بابي فيغ باش تولي ليس ما توليش حاجه كيما راكم تشوفوا. وباش تشوفوا بيان لازم تتبعوا كاع لي زيتاب كيفاش خدمتها باش ما يروح لكم والو وتخرج لكم ريزولطا شابه. J'étais jeune, incomprise, toujours dans des galères. J'avais perdu les bons qui me disaient comment faire. J'ai sombré dans l'alcool, les soirées sous gros terre. J'avais perdu ma main qui me disait comment faire. J'ai cherché la raison, faut rentrer la maison. Foyer c'est pas chez moi, donc je leur ai dit non. Je suis tombée sur un grand, j'ai cherché réconfort, mais pas de bol. C'était le cerveau de la bande qui disait mais fort. À ce moment-là, je sais pas qui je veux juste qu'on m'aime mort. Et le temps il passe, on construit et on s'attache. Mes conneries je les efface, j'ai grandi, je deviens fort. J'ai raté tous les coches de ma vie, j'en ai beaucoup joué. Ils m'ont laissé seule, ils m'ont laissé seule. Leur ai donné ma confiance, incapable de m'éduquer. Ils m'ont laissé seule, ils m'ont laissé seule. Je voulais juste une sœur, juste des vrais potes, juste un homme qui m'aime. Je voulais juste une sœur, juste des vrais potes, juste un homme qui m'aime. Bref, ma vie continue, je vais devenir maman. انا بعد ما كملنا درناها كاع بابي فيغ بالقجور كلش بالمبل، نروح نحكم المرطو والمسامر ونبدا نخدم وين كاين زعما وين كاين خارج هذاك واش يقولوا. المهم وين كاين دي ديفو هكا نعاود نسقمهم بالمسامر، نعاود نبلاصيهم بيان كيما راكم تشوفوا. La nouvelle a déçu, il m'a dit c'est comment. Je lui dis c'est quoi les bails, il me dit je veux pas d'enfant. Voilà que ça m'a fait mal, qu'ils me disent avortement. C'était le cerveau de la bande, toujours dans les affaires. En vrai je pensais que c'était le bon, que j'étais sortie de la merde. Au final il m'apprend de continuer CRAR, mais pourquoi après 6 ans d'attente que je plais pas à sa mère. نزيد نمسح نحي كاع الغبره هذيك تاع كي درت بابي فيغ، ومن بعد هنايا نبداو الصبيغه. هذه الصبيغه دير في شفاجات تلقاوها عند الكنكاري، دير غير 35 ميل. تبداو تصبغوا، بصح وين تصبغوا غير في الطراف، في الطراف وين راح ديروا المرايه ماشي لازم تصبغوا غير في الطراف هذوك. اي فوالا هنايا كملنا صبغناهم كامل، ومن بعد نروحوا للمرحله اللي موراها. Avant de parler, regarde ta sœur, c'est sur le cas des rumeurs, ouais. Je t'ai raconté mon passé. اي فوالا هنا تاني كنجو المبل تاعنا نكونوا صبغناه كيما قلت لكم غير في الطراف وين تبان، وين راح ديروا مرايات ما كرهت تصبغوا.
درت انا بروميير كوش، دوكا نزيدو دوزيام كوش، لازم كاع نديرو لهم دو كوش باش تخرج لكم بيان سيبيغ. Avec ça tu m'as attaqué, je t'ai donné toute ma confiance. Le gosse on l'a fait à deux, je te l'ai pas fait dans le dos. J'ai raté tous les coches de ma vie, j'en ai beaucoup joué. Ils m'ont laissé seule, ils m'ont laissé seule. Leur ai donné ma confiance, incapable de m'éduquer. Ils m'ont laissé seule, ils m'ont laissé seule. Je voulais juste une sœur, juste des vrais potes, juste un homme qui m'aime. Je voulais juste une sœur, juste des vrais potes, juste un homme qui m'aime. J'ai raté tous les coches de ma vie, j'en ai beaucoup joué. Ils m'ont laissé seule, ils m'ont laissé seule. Leur ai donné ma confiance, incapable de m'éduquer. Ils m'ont laissé seule. ما كملنا كاع السبيغه. هنايا نجي نبلاصي لي بي باسكو نحيت هادوك لي بي اللي كانوا القدم كانوا شويه كاين وين ما كاش ولا يبان. جبت هادوما عند النجار ولا تشروهم من نيمبورط بلاصه تلقاهم يتباعوا. راح نبلاصي هاد لي بي بلي بيس هكايا تبلاصيهم كامل. Ils m'ont laissé seule. Je voulais juste une sœur, juste des vrais potes, juste un homme qui m'aime. Je voulais juste une sœur, juste des vrais potes, juste un homme qui m'aime. قلبناها هامنيك لي بي كيفاش جاو بزاف شابين. ومن بعد هنايا ندوزو المرحله ما قبل الاخيره. واش راح نديرو؟ نجيبو المرايات تاعنا تكونوا كومونديتوهم من عندي بيع زجاج، تكونوا كومونديتوهم يسقاو لكمش غاليين بزاف. انا هامنيك راح نبلاصيهم تبلاصيهم بالسيليكون. هاد السيليكون يدير 25 ميل تلقاوه عند الكاكاري تاعك، هو سبيسيال تاع الزجاج وتاع الفايس. المهم تبلاصيو به الزجاج تاعكم. هنايا تبداو تبلاصيو. ما نبلاصي الزجاج لازم نديرو عليها شويه البوا باش تحكم لنا بيان، باش تلصق بيان. نديرو عليها كتابات ولا نيمبورط حاجه، المهم البوا باش تشد راحه. وتكملوا كاع القجور تاعكم والمبل هذاك تلصقوا وين لازم نديرو المرايات. قلت لكم هاد المرايات تكمونديهم عندي بيع الزجاج، تكونوا قسطولو من هنا تدولو برك القيس واي بلاصي هو يخدم لكم. هادو من المرايات كامل استقاموني واقيلا غير 200,000. ايماجين فيه 3 كبار وهادوك 5 تاع القجور كامل استقاموا لي غير 200,000. تسمى ماشي غالي بزاف. تاني تكملوا تبلاصيو كاع هادوما وديروا البوا كيما قلت لكم، ومن بعد نكملوا الباقي. كملوا معايا الفيديو. يا بنات يا بنات يا بنات، اللي ما خلفش بنات ما شبعش من الحنية وما دقش الحلويات. حلوة الأيام في عينيا علشان خلفت بنية، ولا شفت الأرض اتهدت ولا ملت الحيط عليا. يا بنات يا بنات يا بنات يا بنات، اللي ما خلفش بنات ما شبعش من الحنية وما دقش الحلويات. حلوة الأيام في عينيا حلوة علشان خلفت بنية، ولا شفت الأرض اتهدت هيا كيما تحبوا تخلوها هكايا، ولا تزيدوا لها لي بواني هادو تاع ديامون يجين ديامون. انا لصقتها بهادو، لصقتهم بهذه بيسات مي فينالمون ما جدت ليش كامل. ومن بعد وليت درت لهم بالسيليكون.
وشنو لازم تنحوا الغجر باش تبلاصيوهم، ولازم تعينوا النقاط تاعكم في الوسط وناكو حابين ديروا لي بوني تاعكم وتبداو تلصقوهم نورمال. كملنا درنا لي باني تاعنا نخلوهم يلصقوا. وحبيت نزيد هاد لاتوش صغيره هذه تاع الكافيار، حبيت ندير لهم الكافيار. نحكموا لاكول تاعنا، هذه شريتها غير 25 ميل، تقدروا ديروا هذه ولا ب 7 ميل. انا درت هذه. تبداو ديروا هكايا في هذاك لي كوتي هذوك، وزادت بزاف، زادت فيها النص كي درت لها هذا الكافيار. ومن بعد تبداو دردروا الكافيار تاعكم بالعقل، وديروا ورقه من تحت باش ما يروح لكمش كاع خساره، على بالكم شويه غالي الكافيار. اي فوالا هكذايا تكملوا، وتحت تكملوها كومبلي هكا ساير داير. وحنا نكونوا كملنا لا فيديو تاعنا، نكونوا وصلنا لا فان تاع الفيديو. جيسبر تكون عجبتكم، وروحوا شوفوا لي فيديو تاعي. اني درت هادو ما درت لكم فيديو على هادشي مع كيفاش تخدموهم بالكيسان تاعهم، حتى الكيسان درت لكم كيفاش تخدموهم بالبلاطر. بروجي بزاف شباب. روحوا شوفوا لي فيديو، وان شاء الله اللي جديده معنا نتمنى دعمني وتخلوا لي ان بون كومونتير كيما نتوما، وستناو مني جديد. على بروشين فيديو ان شاء الله راح ندير لكم تاني تدوير بزاف هايل. باي باي البنات. ولا شفت الأرض اتهدت ولا ملت الحيط عليا. يا بنات يا بنات يا بنات يا بنات، ما خلفش بنات، ما شبعش من الحنية ولا دقش الحلوية. حلوة الأيام في عينيا علشان خلفت بنية. ولا شفت الأرض اتهدت ولا ملت الحيط عليا.